الخير عليكم، صباح الخير عليكم، صباح الورد. ان شاء الله يكون صباحكم بالخير. صباح الورد. اليوم الحال راهو مغيم كما راكم تشوفوا. فوالا صباح النور والورد والسعادة ان شاء الله. الوغ اليوم حبيت نبارطاجي معكم الغوسيت سهله، يعني با كومبليكي، يحبوها كاع الدراري مام الكبار. سي ان بلا اوبرجين في الفوق. دونك نستعملوا لي طوماط، لونيون رابي بيان سور، لي طوماط رابي، لي زيبيس. Voilà. On a besoin le plat beurré, bien sûr, parce qu'après on a ندخلوه في الفوق. هنا donc on a mis درنا l'aubergine فورناه يفور avec شويه، نديروا له شويه ملح. فوالا خلوه يفور. et là هنا درنا لا فيون تاشي، درناها نخلوها طيب شويه طيب. après il faut qu'on rajoute de l'oignon par dessus، نزيدو عليها لي زول. جيسبر تعجبكم لا روسيت تاعي تاع نهار اليوم، حبيت نبارطاجيها معكم. جيسبر يعجبكم الحال معايا. وابخي ان شاء الله on va voir après on va voir la suite de la recette. bon comme كما قلت لكم من قبيله، درنا لا فيون داشي avec l'oignon. خلطو بيان سور، نخلطو لونيون مليح مليح مع لا فيون داشي. لازم لا فيون داشي يتخلط مع البصله. فوالا اونتر طون نخلو هاد لا فيون داشي طيب مع لونيون. اونتر طون معليش كاين هادو لي غون مورسو سي با غراف يدوبو ابخي، من بعد يدوبو باسكو لونيون دوب ابخي كي تقلات دوب. بون نخلو هاد لا فيون داشي، نزيد لها لي زيبيس تاعها. دونك لي زيبيس درت ملح، شويه فلفل كحل، ما درتش بزاف فلفل كحل باسكو عندي دراري صغار دونك ما نحبهاش تكون حاره بزاف سينو ما ياكلوها ليش. درت بيمون لو، فلفل الاحمر. هذه سي نيبيس تاع لا فيون داشي، سبيسيال فيون داشي. وهذه اسمها زعفران شويه. دونك on mélange tout et bien sûr on va mélanger. خلطوا كامل لي زيبيس يتخلطوا مع لا فيون داشي اي لونيون. اونتر طون نخليها هذه تتقلى. اوبس باردون. دونك نخلو هذه تتقلى لا فيون داشي وتقلى بيان كوميت. فوالا دخلنا لها لي زيبيس بارتو. فوالا نغلقوا عليها ونخلوها تتقلى. اونتر طون اللي راهي تتقلى هكذا، لو طون اللي راهي تتقلى والباذنجان تاعنا راهو ما يفور. فوالا راهو يفور. دركا لازم بريباري اونتر طون لازم نبريباري لا بيشاميل. دونك لا بيشاميل نسحقوا نصريت الحليب، نديرو شويه ملح شويه با بوكو، نديرو دو كويير جوج مغارف فارينة. فوالا نخلطو بيان. فوالا نخلطوها بيان.
نخلطوها بيان فاهمين. بون لازم نزيدو معاها فرomاج كوب دو فرomاج بورسيون. بون انايا حضرني درك عندي باسكو نستعمل بزاف الفرماج، دونك عندي وحده ابخي جو راجوت معاها الفرماج غابي، نرحلها شويه تاع سكنجبير، شويه ماشي بزاف، جوست ان تي بو فوالا هكذا. نزيدوي ونديرو لها حبه بيض، نزيدو لها حبه بيض. حبه بيض فوالا. خلطوها بيان. نحو لازم هادو لي غرومون هادو تاع لا فارين ما لازمش تقعد هاله، ما لازمش يقعدوا، لازم يذوبوا، لازم يحطوه اوفا يتخلطوا مع الحليب. فوالا لو طون اللي راني نكمل انا في البيشاميل، ابخي نزيد نكمل معكم لا سويت دو لا ريسيت. هنا راني زدت لا فيوند هاشي، زدت لها لي طوماط غابي، اون طوماط غابي و اون كويير تاع طوماط تاع البيض. فوالا خلطو. واش بريفير ميلونجي بلا المغرف تاع الحطب خير، باسكو المغرف تاع الحطب دون با الغو تاعو. فوالا هكذا نخلوها طيب بيان مع لي طوماط لا فيوند هاشي اي لونيون، نخلوها طيب بيان. فوالا نغطو عليها ونخلوها طيب ونقول لكم ا توت الور. فوالا مقبل نسيت نقول لكم بلي لازم نديرو طوماط لي طوماط. فوالا مقبل نسيت باش نقول لكم بلي وجدت لي طوماط حبات، قطعتهم دي كاري، درتهم يتقلاو شويه ويل دوليف، درت لهم شويه ملح الرمل والزعتر، خليتهم يتقلاو حتى دابو ولات طوماط، رجعت لي طوماط هكذا، رجعت شغل اون بيوري دو طوماط. فوالا هنايا وجدت لا بيشاميل هايليك صافي لي بخيت. دوك ماتنون نبدا ناتاكي لو بلا، نوجد لو بلا، ندير البلا في اللعبه. هلا خديت المول، ان مول، الا عندك ان مول هكذا ولا عندك بلو بوتي سي با غاف، ميم الا عندك واحد صغير عليه انت واش عندك في الدار. دونك هنا نبداو نديرو، نبدا ندير نحط الباذنجان اللي فورتها هي الاولى. فوالا فوالا نديرو الباذنجان لا بروميير يطلعوها كاع في البلا. انا ما كانش عندي بزاف باذنجان، مي كي يكون عندكم ان بلا لا ديمونسيون تاع البلا تاعكم صغيره، نتوما ولا كونتيتي تاعكم نتوما وحسب لا فامي اللي عندكم في الدار، لا عندكم ما عندكمش دراري بزاف ولا عندكم دراري بزاف، سا ديبون نتوما ولا كونتيتي تاع الدراري شحال راكم في الدار. دونك كوم انايا حنايا في الدار هنايا لي نومبرو، دونك درت لو غران بلا، درت هاد لو غران بلا. الوغ درنا لو باذنجان لوبرجين، باذنجان بالعربيه فوالا سقمناه بيان. فوقو نحط جو نحي برك الورقه تاع الرند،
ندير لا فيون داشي نبلاصو لا فيون داشي، نديرو لا فيون داشي ابخي هكذا. نقدروا نديروا لو بلا، نقدروا نكوبو لو بلا اون دو كيما انا درتو هكذا، درتو اون فوا، درت لا فيون داشي اون فوا. وإلا كان عندك الباذنجان بالزياده تقدري ديري دو زيتاج، سا فو دير ديري ليطاج الاولاني باذنجان، ديري لا فيون داشي، تزيدي باذنجان، تزيدي لا فيون داشي الا قعدت لك بزياده، ابخي تزيدي لي طوماط. دونك انايا ما عنديش باذنجان بزياده مالوزمون، دونك نوتيليزي واش عندي. فوالا دونك درت لا فيون داشي، فوالا هكذا. فوالا درت لا فيون داشي، سطاليتها بيان، نحطوها بيان، نجوزوها كاع في لي كوان باش ما يقعدلكش جهه فارغه وجهه معمره بزاف. فوالا هكذا. ابخي نزيد فوقهم لي طوماط، طوماط كاع نجوزوها بارتو هكذا. فوالا فوالا هاهيك. فوالا دونك نمشوها هاد لا طوماط كاعيتيك، نمشوها هكذا. فوالا ابخي نزيدو نديرو لا بيشاميل الفوق، نفرو لا بيشاميل تو دوسمون بالعقل من الفوق. واللي ما يحبش لا بيشاميل لو بيشاميل تقدري ما ديريهاش، تقدري تزيدي غير الفرomاج غابي من الفوق، جوست لو فرomاج غابي تزيديه من الفوق و سا باس. كاين ناس ما يحبوش لا بيشاميل، يعني بزاف كاين بزاف ناس ما يحبوش لا بيشاميل، لو تاع البيشاميل، مي حنا هنا في الدار بيان نحبوه. دونك الدراري ياكلوه، حنا الكبار ناكلوه، دونك يا با سوسي. فوالا هاوليك دوك نحطو في الفور، نديرو في الفور كلش راهو طيب، كل حاجه راهي طيبه. نحبو نزيدو نحبو نزيدو الفرماج غابي من الفوق، نقدروا نزيدو، سينو غير بلا ما حبيتيش تزيدي الفرماج ما تزيديش، ديري غير لا بيشاميل سي بون، ديجا فيها الفرماج. حنا نديرو شويه في فرماج غابي من الفوق هكذا كاعيتيك. فوالا فوالا نديروه في الفور. كل حاجه راهي طيبه فيه، كلش راهو طيب، باذنجان طيب، طوماطيش طيبه، لا فيون داشي طيبه، لا بيشاميل طيبه. دونك يلفو جوست يحمر لنا من الفوق، هذا ما كان يدي لا كولور دوري، لا كولور دوري. فوالا نحطو في الفور ونقول لكم ا توتالور. فوالا رانا درناه في الفور كيما قلت لكم من قبيله، ديريه على 200 درجه ولا 220 ولا طيبتيه الصباح وتحبيه يطيب يتوسع بعقله، ديريه 180 درجه وغلقي عليه، خليه يطيب، يولي من الفوق يبان لك دوغي، غير يولي دوغي سي بون، يبان لك الفرماج بلي طاب سي بون. فوالا لو بلا راهو جد، خرجته من الفور، خرج لي واش نقول لكم يا خاوتي، واحد الريحه والله العظيم تري تري بون اودور. ماشي كي انا اللي طيبتها زعما نقول لكم ريحتها شابه ولا بنينه، ابخي لو غو من بعد نشوفو. مي انا سي با لا بروميير فوا اللي درتها، جلي في بليزيور فوا، درتها شحال من مره نعرفها، هذه قديمه علمتها لي اختي
ودرتها بليزيور فوا. مي لودور تاعها راهي اكسيلونت والله العظيم، ريحتها راهي ما شاء الله. شهيتكم في الجنه، سمحوا لي اللي راهي بالحمل نقولها سمحي لي اختي العزيزه، شهيتكم في الجنه. لا نحن نكوبيها باش نوريكم كيفاش جات. هي دوكا كيما تحبوا تكون لاصوص فيها ولا تحبوا تكون ناشفه. الا حبيتوا ما تكونش فيها لاصوص طولوا لها في الطياب، باش هكذا تنشف كاع من هذيك لاصوص. ما تطلقولهاش بزاف النار، خاطش الا طلقتوا لها الفوق تاعكم الا كان قوي تنشف تنحرق. دونك ديروها بلا عقل وتنشف كاع من الماء تاعها. اللي يحبها ناشفه، واللي يحبها شويه جاريه يخرجها شويه جاريه. بسم الله شهيتكم في الجنه. سمحوا لي خوتي، نتمنى تعجبكم هاد لا غوسيت. فوالا هايليك الشكل تاعها، هاوليك تجي هكذا. فوالا تجي كوش تاع باذنجان، فيها كوش تاع باذنجان، تجي فيها دو لافيون داشي كيما وريتكم. شفتوني مقبله كيفاش طيبتها، كيفاش وجدتها. فوالا هايليك فوالا. انا راني خليت لها شويه الماء. كاين اللي يحب ياكلها شويه بلاصوص، لاصوص تاعها تاني تجي بنينه، باسكو فيها اللحم، فيها لافيون داشي، فيها طوماطيش، تطلق البنه بنينه، لاصوص تاعها بنينه. واللي يحب يديرها ناشفه ما يحبهاش بالماء يخليها طيب حتى تنشف، قلت لكم حتى يروح لها الماء. فوالا نتمنى بلي عجبتكم لا غوسيت اللي درتها لكم، تقاسمت معكم اليوم. ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله كنت خفيفه عليكم ماشي ثقيله. سمحوا لي، عذروني، اني ديبيوتي في اليوتيوب، اني بديت اني جديده. نتمنى تعجبكم لا غوسيت اللي درتها لكم، وبالصحه والهنا.